السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي على مسمها البسيط. اليوم ان شاء الله هنشارك معكم هاد الكيكه، كيكة المحلبات اللي كتجي زوينة في الشكل ديالها وفي المذاق ديالها. توجدوا هكا الفطور ديال الصباح اولا ال goûter ديال العشية. بقاو معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. اول حاجة خديت هنايا Moulinex، ممكن تخدموا غير بالضراب اليدوي. غادي نديروا 3 ديال البيضات اللي يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. كنزيد عليهم كاس ديال السكر وقشور ديال الحامض. كنخلطوا هاد المكونات مزيان. غنزيد عليهم كاس مع مرش ديال الزيت. ومن بعد غادي نزيدو كاس مع مرش ديال الحليب، يعني كاس قل ربع. والمكون اللي كيزيد واحد اللذة لهذا الكيك هو الكوك. درت هنا 2 معالق كبار. من بعد غادي نخوي الخليط هكذا في واحد ال bol ونكمل باقي المكونات. عندي هنايا نص كاس ديال النشا، وغندير 2 sachets ديال خمارة الحلوى. في المجموع عندي هنايا 16 غرام. وبالنسبة للفرينه غادي ندير هكذا الكاس الاول، وغادي من بعد نزيد الكاس الثاني. عندي 2 كيسان ديال الفرينة مع داك نص كاس ديال النشا. الا ما كانش عندكم النشا ديروا 2 كيسان ونص ديال الفرينة. وغادي نزيد معلقه ديال الخل، وهذا هو القوام ديال الكيك ديالنا، كيكون شوية خفيف. غادي نديرو 2 معالق ديال من هذا الخليط، نديرو هكا في واحد الزلافه، غير 2 معالق مع واحد المعلقة صغيرة ديال الكاكاو. وغادي نخففهم شوية بالحليب، واحد المعلقة حليب. وغادي نخوي الخليط ديالنا نتاع الكيك هكذا في ال moule اللي درت له papier cuisson ودهنت له الجوانب ديالو بالزبده. وبالنسبة للخليط اللي درناه نتاع الكاكاو درتوه هكا في واحد البلاستيك باش غادي ندير هكذا خطوط على الوجه ديال الكيكه بهذا الشكل. علاش قلت لكم ديروا غير 2 معالق؟ حيت الا درتو اكثر غادي غير يشط لكم وما غاديش تحتاجوه حتى في شي حاجة. وكندوز هكذا بواحد ال cure-dent، يعني غير باش يعطيني هذاك الشكل المعروف ديال الميلفاي. وكندخلها للفران على 180 درجه حتى كطيب، كتجي على هذا الشكل. وهي سخونة كندهنها بالمربى ديال المشماش، كيعطيها هكذا واحد اللمعة وكيزيدها في اللذة ديالها. من بعد ما بردات كنحيدها هكذا من ال moule. بغيت نوريكم هاد المرحلة باش تشوفوا الكيكه ديالنا شحال خفيفة. وغادي نقطع معكم تشوفوها من الداخل. صراحة جات لذيذة بزاف، حتى هذاك الكوك اللي درناه في الخليط كيزيد لهاد الكيك واحد اللذة زوينة. وبهذا التزيين حتى هو كتجي بحال الكيكه اللي كتكون عند المحلبات اولا في المحلات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا لكم على تشجيعاتكم وعلى المتابعة، ونتلاقاو في فيديو جديد. بسلام عليكم.